وانتي صغيرة كنت بتقولي عايزة اطلع ايه؟ كنت عايزة أطلع مضيفة. وأنا صغيرة كنت مسالمة. وبعدين ايه اللي حصل؟ والدتي الحمد لله كانت من أوائل الطبيبات في جمهورية مصر العربية في زمن، يعني هي دخلت الجامعة تقريبا في سنة 1940 أو 42، وقت كان أغلب السيدات مش بيكملوا حتى أكتر من تعليم الإعدادي. هو مش للدرجة دي، فكي على نفسك شوية ولا انتي مرتاحة تماما؟ لا أنا مرتاحة تماما. يمكن الناس اللي حواليا هم اللي تعبانين بس لا ما أعتقدش، ده أنا زي الكتاب المفتوح، ده أنا يعني اكيد مش زي زمان، مش عايزه اتحرك قوي كده زي الاول. بستمتع ان انا ابقى قاعده وسط عيلتي. لما اشتغلت محتاجه ملاحظه ثاقبه عشان الواحد مجرد ان هو يبص على جلد الشخص انه يقدر يوصل لتشخيص. ايه الحاجة الإنسانية الضروري تبقى موجودة عند طبيب الأمراض الجلدية تحديدا؟ يكون مدخل في الحسبة بتاعته ظروف المريض، ظروفه النفسية، ظروفه الاجتماعية. العلاج مش زي ما بيبقى مكتوب في الكتاب. أكتر حاجة صعبة وهو صغير بيبقى شاب، بقية الشباب بيتفسح وبيخرج وكده، ويبقى طالب الطب يقدر ينضبط ويجي على نفسه إن هو ما يعملش زي أصحابه ويقعد يذاكر. بس الحقيقة لما كبرت حسيت إن أنا كنت غلطان. بياند كوت اسمه وراه دكتور حكايته النهاردة هتكون من بره الطب. ضيفتنا النهاردة في بودكاست بياند كوت هي طبيبة جلدية مختلفة ومتميزة، قدرت بهدوءها إن هي تشق لنفسها طريق خاص ومختلف في وسط ضوضاء المجال. ضيفتنا النهاردة هي دكتورة منال بوصيلة. منورانا يا دكتور. أهلا بيك. احنا النهاردة هنتكلم عن الطب طبعا أكيد، بس عايزين نبدأ الأول بحاجات بره الطب، وأهم حاجة الطفولة. يلا بينا. دايما بتشغلني طفولة الدكاترة، بيبقوا أطفال عادية. لا بالعكس، أنا كمان كانت طفولة جميلة يعني وكلها لعب أوكي، يعني كانت عشتيها صح. الحمد فاكرة لله. إيه أجمل ذكريات الطفولة؟ يعني متعلقة بالمكان اللي أنت كنتي ساكنة فيه، متعلقة بالعيلة، متعلقة بالإخوات. أجمل ذكريات طفولتي هي إن إحنا كنت بنزل أغلب الأيام لما أخلص الواجبات بتاعتي، أنزل تحت البيت ألعب في الجنينة بتاعة البيت، أو أخد العجلة وألعب في الشارع اللي قصاد البيت، لأن إحنا كنا ساكنين في المهندسين. وقتها كانت المهندسين منطقة هادية جدا، والشوارع أمان إن طفل يبقى راكب عجلة. فدي كانت أحسن وقت ليا إن أنا أخلص الواجبات وأنزل ألعب. إيه ماكسيمم الشقاوة اللي عملتيها في مرحلة الطفولة؟ أشقى حاجة، حاسة في حاجات أكتر من الباتيناج والعجل. لا يعني كنت بحب التسلق. كنت أتسلق الشجر اللي عندنا في الجنينة عندنا، كنت أطلع على سور البيت وأنط فوق جراج البيت وبعدين أنط منه، يعني الحاجات اللي هي كلها فيها قفز وطلوع ونزول. ومخاطر. كنت بقى رفيعة وجسمي كان رياضي وبلعب جمباز، فراشة. فكنت ما عنديش مخاطر قوي، بس دي ما كانت كانوش حاجة من بيخافوا عليكي لا هم مالهم بقى، هم فوق مش شايفين، أنا أصلا؟ تحت بالعب، هم مش عارفين أنا بعمل إيه. لوحدك تماما ولا كان بيبقى معاكي كنت قرايب؟ ببقى مرات لوحدي، يعني كنت بالعب لوحدي، ومرات كنت بتصاحب مع الولاد اللي هم في المبنى معايا في البيت. كنا احنا 3 أدوار، فكان في ساعات دور منهم يبقى فيه أولاد، أتصاحب ونبقى أصحاب ونلعب مع بعض. لما ما لاقيش كنت بالعجلة بلف في الشوارع بتاعتنا، وتبقى مثلا أتصاحب، ألاقي حد بيلعب عجلة بنت مثلا في الشارع بعدينا بفيلتين، أتصاحب عليها كده. يعني كنت كنت، شخص اجتماعي. يعني إذا كان ده يعتبر اجتماعي، يعني كنت أحب ألعب، عايزة ألعب وعايزة ناس تلعب معايا. وعايزة ناس تلعب معايا، فكنت في أي وقت وفي أي ظروف هاعمل كده. حضرتك عندك إخوات؟ عندي أخ وأخت أكبر مني. حضرتك آخر العنقود. صح. طب إيه بقى؟ إيه وضع آخر العنقود ده؟ دايما بيبقى ليه وضع خاص في البيت. الحقيقة الحمد لله. الاعتراف بالحق فضيلة. جيت شوية بعد كذا سنة من إخواتي، يعني بيقولوا اتدلعتي عليا إن قولي إن أنتِ اتدلعتي. بيقولوا كده. اتدلعتي، بس في نفس الوقت كنتِ ملتزمة بالدراسة، بتقولي أهو باخلّص الواجب وبانزل ألعب، وما شاء الله طلعتِ دكتورة. في دكاترة حقيقة تانيين؟
كلنا دكاترة، ما شاء الله. كلنا من أولنا لآخرنا، وبابا وماما؟ كلنا. كله. بابايا هو ومامتي بالضرورة؟ أساتذة في كلية ما شاء طب، الله، وإخواتي برضه ما شاء الله. أساتذة في كلية طب. أنا واخدة بالي من الموضوع ده، إنه العادي إنه الدكاترة يخلّفوا دكاترة، يعني خلاف القاعدة هو اللي بيبقى مش دكاترة. ما كانش نِفْسِك تبقي أي حاجة تانية غير دكتورة؟ لأ، كان ممكن أبقى حاجة تانية، يعني I wouldn't have mind إن أنا أبقى باشتغل حاجة تانية، باشتغل مثلًا في بنك أو كده، ما كانش عندي برضه مشكلة. يعني كنتم وأنتِ صغيرة كنتِ بتقولي عايزة أطلع إيه؟ كنت عايزة أطلع مضيفة. أوكي. وبعدين إيه اللي حصل؟ كنت مقتنعة إن المضيفة دي ألذ حاجة في الدنيا. بتسافر. طبعًا طول الوقت مسافرة ورايحة وجاية وبتتفسح. بعدين راح فين الحلم ده؟ وبعدين يعني فهموني إن هي مش بالضرورة بتتفسح، هي بتركب الطيارة بتساعد الناس، لكن لمّا تروح البلد هي مش بتتفسح، آه. هي تقعد شوية وترجع تاني. ضحكوا عليكِ. لأ، فهموني إن هي ما أعرفش بقى، إحنا عايزين نشوف مضيفة ونسألها، أوكي. هل هي بتتفسح لمّا توصل البلد والّا يا دوب بتنام وتصحى تاخد طيارة راجعة تاني؟ قرار الطب ده يعني كان إمتى؟ أخدتيه إمتى؟ والّا هي جات كده؟ غالبًا جات بعد ما ثانوية عامة طلعت وبنكتب الرغبات. أنتِ عارفة كان زمان في stickers كده بتتحط لأ، ما أنا على من ورقة. أيام الstickers طيب عارفاه كويس. فكان الstickers بقى وناخد قرار، يعني مين it كان was بيشاركِك القرار؟ كلنا بقى. كلكم قاعدين كلنا على بقى بابي ومامي يعني العيلة كلها كنا مع بعض في الفكرة، يعني it was alright يعني. أوكي. حضرتِك مسالمة أوي. يعني آآ ده تمام، ده تمام، أقنعوني، دخلت طِب، كلنا بنختار، الدنيا سهلة. وأنا صغيرة كنت مسالمة. وبعدين إيه اللي حصل؟ أنا شايفة لحد دلوقتي. آآ غالبًا الواحد لمّا بيكبر شوية بيبتدي يبقى more choosy في أفكاره وحاجاته، بس وقت ثانوية عامة يعني أو وقت دخول الجامعة كان يعني أوكي، أوكي. ما جِبنا فيش مجموع مشكلة. طِب فندخل طِب. جِبنا مجموع عالي، يعني أعلى من طِب بمراحل أعلى من يعني، طِب كنا كمان. حلوين مرتاحين في ناخد أي نختار حاجة، إيه؟ فwhy not. كمان عندي قناعة إن الأولاد لمّا بيشوفوا أهاليهم أيًا كان أهاليهم بيشتغلوا إيه، وبيحسّوا إن الأهل دول عاملين عيلة كويسة أو أسرة كويسة وحياتهم ماشية كويس، هُم بيحبّوا يبقوا زيّهم، بيبقى مثل أعلى لا شعوريًا. يعني أعتقد إن في مجالات كتيرة الbusinessman ابنه برضه بيبتدي يشتغل معاه في الbusiness، لاعب الكرة بيبقى ابنه ممكن يحب يشتغل معاه في لعب الكرة، لإنه بيشوف إن المثل الأعلى اللي قدّامه حاجة كويسة وناجحة والأسرة ومُشرِّفة لطيفة، طبعًا، طبعًا. ليه ما يبقاش زيه يعني. طيب عندكم تخصصات إيه بقى في البيت؟ والدتي كانت تحاليل، والدي كان حاجة اسمها علم الأنسجة والخلايا، ده academic basic science. أختي أطفال، أخويا جراحة قلب وصدر، وأنا جلدية. ما شاء الله. الحوار في البيت عامل إزاي؟ يعني لمّا بتتجمّعوا الوضع بيبقى إيه؟ يعني بابايا ومامتي كانوا كتير يتكلموا مناقشات علمية عميقة وحاجات كده من اللي هي. أنا وأخواتي لأ طبعًا، أكيد كنا بنناكف في بعض مش بنتناقش. الفرق ما بينِك وما بينهم قد إيه، كام سنة؟ أختي أكبر منّي ب10 سنين واو! وأخويا أكبر منّي ب8. فرق كبير. ما أنا عشان كده سألتيني من شوية، آه. قُلتِ لي أنتِ آخر العنقود ده آخر العنقود ومتدلعة جدًا. يعني مش ما أنا عادي. أُحرجت وفوّتّها كده وقُلت أيوه. طب الفرق ده كان عامل في علاقتكم إيه؟ لأ طبعًا كانوا بيستغلّوني. إيه ده! طبعًا أنا الصغيّرة يقولوا لي هاتي لنا كوباية مَيّة، روحي ولّعي التلفزيون واقفلي التلفزيون، كان زمان ما فيش ريموت، آه. فكنت أنا الريموت، كنتِ أنتِ حاجات كل كده. حاجة. لا، لا، لأ وهاتي لنا طبعًا يعني. بس إخواتِك مش بابا وماما، يعني اللي كانوا لأ بيستغلوكِ إخواتي، إخواتِك. أختي بالذات. أختِك هي الفرق ما بينكم 10 سنين، فهي يعني أعتقد كانت متخذاكِ كابنة يعني بعد شوية. الحقيقة لأ، هم إخواتي الاتنين كانوا واخدين بالهم منّي كويس أوي يعني. إمم. أخويا علّمني حاجات كتير في اللعب، أوكي. علّمني لعب الكورة، كان بيوقّفني في البلكونة جون ويشوط فيّا، حاجات كده. وأختي لأ طبعًا كانت بتاخد بالها منّي وكانت
كتير تنزل تشتري معايا الهدوم لمّا مامتي ما تبقاش قادرة. إمم. طب They were إيه good الهوايات brothers and اللي كانت sisters. عند حضرتك؟ بديهي طبعًا القراءة، عادي يعني أكيد حد إمم. بيذاكر وكده بيحب حد القراية. بيذاكر والبيت كُلّه كمان يعني رايح في الاتجاه ده، القراءة والعلم وكده. بالضبط، كنا academic، فطبعًا كنت باحب القراية، بس كنت باحب كمان اللعب زي لعب العَجَل، ركوب الباتيناج، الحاجات دي كنت باحبها جدًا. أي حاجة تجرّيكِ. وتنطّطني وكده. صح. طيب كان في أي رياضة أو أي حاجة والّا بس العَجَلة والباتيناج؟ كان سباحة طبعًا، وتنس، قعدت سنين بالعب تنس، بس عمري ما نجحت إن أنا أدخل بطولات في النادي في التنس، دايمًا كنت بالعبه بس مش باعرف أحقق أي scores كويسة فيه. طب والسباحة؟ السباحة لأ، كنت كويسة. عايزة أعرف من حضرتك دور الأم في بيت فيه يعني أب كمان طبيب academic أو مش academic وأنتم 3 دكاترة، خلال الدراسة سنوات الدراسة كان التعامل بيبقى إزاي؟ كانت شديدة معاكم والّا أنتم أصلًا كنتم بالفطرة إحنا طبعًا كنا more or less أولاد يعني آه، لطاف مهذبين؟ وكويسين ويعني من غير مشاكل أغلبنا يعني كلنا أو أغلب الوقت كنا كده. والدتي كانت يعني مثل أعلى مش في الدراسة، هي كان الattitude بتاعتها. عامل إزاي؟ والدتي كانت سيدة يُحتذى بها في إنها كانت سيدة بتروح الشغل، تمارس عملها باقتدار، وتكون ليها وضعها في شغلها، وفي نفس الوقت تروّح البيت تاخد بالها من بيتها ومن ذاكرنا إيه، وعايزة تودّيني تمرين السباحة، وعايزة تاخد بالها إيه الأكل اللي في البيت، يعني كل حاجة كانت بتعملها باقتدار، وهي عندها شعور بقيمة نفسها. الله! يعني مهم أوي إن الست تبقى بتشعر بقيمة نفسها، وأكيد هي حضرتك كانت كده. أكيد حضرتك كمان فهمتِ بعد ما اتجوزتِ وخلفتِ قد إيه الدور ده برضه اللي هي بتقوم بيه كان كبير ومش سهل. صح. عرفنا إن جد حضرتك كان قاضي شرعي، إمم. معناها إيه قاضي الجملة دي؟ شرعي اللي هو قاضي بس بيحكم في المحاكم الشرعية مش المحاكم المدنية. إيه بقى المحاكم الشرعية؟ اللي هو يبقى عن الميراث، آه. عن الزواج، الطلاق، مش المجرم، إمم. يعني مش الحاجات اللي ليها دعوة جنايات مش ما لهاش علاقة مش ده، بالجنايات الحاجات اللي وجُنح هي القوانين بتاعتها أكتر في الشريعة الإسلامية. حضرتك فاكراه؟ لأ، فاكرة جد هو اتوفى حضرتك؟ قبل ما أنا أتولد. عشان حضرتك الصغيرة. طب حكوا لِك عنه إيه؟ لأ، مش كتير يعني الحقيقة، ما اتحكاليش عنه كتير، مش فاكرة أو مش فاكرة في الذاكرة إن هو جِد هو حضرتك لبابا والّا لماما؟ هو جدي لبابايا كان قاضي شرعي، وجدي لوالدتي كان محامي شرعي، فالاتنين كانوا بابا وماما اتقابلوا يا كده؟ يا ده يا لأ، بابايا ومامتي اتقابلوا في الكلية، لإن هُم أوكي. الاتنين دكاترة في القصر وبالصدفة العيني. الأب ده والأب ده شغالين في Yes. نفس المجال. بالصدفة، آه. بالضبط، بالضبط. إمم. ف يعني وجِد حضرتك من ناحية الأم كان بيناصر المرأة وكان مهتم بمكانتها في المجتمع، ده أثّر على ماما إزاي؟ ده حقيقي، كلامِك صح إن هو كان بيحترم دور المرأة كواحدة ليها دور علمي كمان، بحيث إنه خلّى بنته الكبيرة اللي هي والدتي تكمّل تعليمها في المدرسة وتدخل كلية الطب. والدتي الحمد لله كانت من أوائل الطبيبات في جمهورية مصر العربية في زمن، يعني هي دخلت الجامعة تقريبًا في سنة 1940 أو 42، في وقت كان أغلب السيدات المصريات ممكن يكونوا مش بيكمّلوا حتى أكتر من تعليم الإعدادي، فكانت والدتي من الناس متشجعة إنها تكمّل، وبعد ما تخلّص الدراسة تشتغل. في نفس الوقت إخواتها البنات كلّهم، هي عندها إخوات ولاد وإخوات بنات، إخواتها البنات اللي أصغر منها عندها أخت كانت أستاذ برضه في جامعة القاهرة، وأخت كانت وكيل وزارة ما في شاء الله. وزارة السياحة، وأخت تانية كانت واخدة منصب عالي في وزارة الثقافة. يعني كان باباهم أكيد، يعني هم ما ينفعش بنات تطلع كده في الوقت ده غير لو كان والدهم مقتنع
قيمتهم، وبإن هم يشوفوا هم هواياتهم إيه واهتماماتهم إيه ويساندهم. ويبقى لإن هو ما داعم كانش ليهم. ممكن أكيد ما يقدروش يطلعوا كده غير بدعم من الأب. إمم. فالحقيقة حاجة عظيمة جدًا، جدًا. طيب حضرتِك بتحبي الانضباط والهدوء في الحياة عمومًا والّا في الشغل؟ لأ، الانضباط عندي زيادة في كل حاجة. في كل حاجة. يعني ده أحيانًا بيحسّس حضرتِك إن أنتِ يعني اللي هو مش للدرجة دي، فُكّيها على نفسِك شوية والّا أنتِ مرتاحة تمامًا؟ لأ، أنا مرتاحة تمامًا. يمكن الناس اللي حواليّا هم اللي تعبانين، بس ليه أو مش يمكن، تعبانين؟ غالبًا يعني هم أكيد. هم أكيد. أكتر حاجة المواعيد، بابقى very sharp في المواعيد، فممكن طبعًا الناس مش أوي كده يعني، ممكن لمّا نقول ميعاد 10 نيجي 10:15 مثلًا، لكن أنا إمم. مش بابقى أوي كده يعني. آه. طيب يعني أنا ملاحظة إن حضرتِك عندِك قدْر من السلام النفسي باين عليكِ. بتشوفي إن الواحد إزاي ممكن يوصل لمرحلة السلام النفسي دي؟ ده سؤال صعب. لأ، ما أعرفش. يعني أي حاجة إذا كانت فيّا أنا ما ليش يد فيها، لو كان السلام النفسي ده يبقى نتيجة إن أنا ظروفي كانت غالبًا لطيفة دايمًا، فما اتحطيتش أوي لأ كده في تتحسدي، كده هيحسدوكِ. قولي لنا تعبت على السلام النفسي ده أوي، يعني أي حاجة يبقى فيها آمم، لأ مش عارفة يعني I think إن هي حاجة by default. مش عارفة راضية الحقيقة. عن نفسِك وراضية عن حياتِك. هو جدًا. السلام بييجي من لأ الرضا. هو يعني أنا شاكرة مش راضية، أنا شاكرة إمم. عن حياتي وعن أكيد ربنا مدلّعني يعني. طيب في أي جانب في شخصيتِك ما بيبانش للناس اللي بتتعامل معاكِ على طول؟ لأ ما أعتقدش، ده أنا زي الكتاب المفتوح، ده أنا too يعني obvious. خالص، مفتوحة خالص يعني. أوكي. أعتقد والّا في جانب بيبان مع الأهل ما بيبانش مثلًا في الشغل؟ اللي ما بيبانش في الشغل يمكن وبيبان مع الأهل وكده، إن أنا باحب الموسيقى أوي، باحب الموسيقى كلاسيكية؟ لأ، أُمّال؟ الموسيقى بتاعتنا المصري العادية، الأغاني أوكي. توقعت لا، لا، كلاسيكي. لأ، ما أنا حسيتِك ده برضه، التطور الطبيعي حسيت لأ، للشخصية. الموسيقى العادية والأغاني اللذيذة بتاعتنا العادية، آه. فيمكن دي الحاجة الوحيدة اللي مش بتبان مين في أكتر الشغل. حد بتحبي تسمعي له؟ لا باحب أسمع كتير، اديني مثال. كتير. مطربينِك يعني طبعًا المفضلين. عمرو دياب مش لازم نقوله في الأول طبعًا أوكي، لأ يعني، ما بس توقعتش برضه فاجئتيني. لأ ليه، وبهاء سلطان أنا باحب لا، بهاء لأ، سلطان أوي. ويعني إمم. حماقي، لا، لأ، ده كلّهم. الجديد كلّه. ما أنا باقول لِك هو ده، لو أنتِ بتسأليني إيه الحاجة اللي مش واضحة اللي في مش الشغل، متوقعة. اللي مش متوقعة، يمكن هي دي. طيب بتستمتعي بوقتِك إزاي؟ يعني إيه اللي اتغيّر في فكرة الاستمتاع بالوقت على مدار سنين حياتِك؟ الأول أنتِ قُلتِ كنتِ بتحبي اللعب وتنزلي الشارع ويعني تتحرّكي. صح. طبعًا دلوقتي كبرت دلوقتي، بقت حركتي أكيد مش زي زمان، مش عايزة أتحرك أوي كده زي الأول. باستمتع إن أنا أبقى قاعدة وسط عيلتي، وعيلتي ما أقصدش بيها جوزي وولادي أو إخواتي بس، لأ أقصد كمان العيلة كلّها. العيلة، الcousins، ولاد الخالات والخِلان وكده. دي بيبقى التجمُّع العائلي ده حاجة من الحاجات اللي باستمتع بيها فعلًا في حياتي، لمّا أكون برّه البيت. جوّه البيت باستمتع إن أنا أقعد على الكنبة أنا أحب في الكنبة الliving أوي برضه. room، واحط قططي حواليّا ونقعد كده كُلّنا في هدوء مع بعض. هدوء ده وانضباط. برضه نقعد في هدوء وانضباط. أيوه، يعني ده لو أنا لوحدي يبقى هو ده الاستمتاع. وما فيش فرجة على التلفزيون، ما فيش أي حاجة؟ لا، لأ، تليفزيون أو حتى على على الموبايل. على بس المهم النتفليكس الكنبة. دي حاجة تانية، أنا الكنبة حزب والقطط. الكنبة برضه. طب أنتِ مربية أي حاجة تانية غير القطط؟ غير القطتين لأ. بتحبي الكلاب؟ جدًا، إمم. جدًا. طب ما ربيتيش كلب ليه؟ جوزي مش بيحبهم. آه. معلش فكّرينيش، عشان خاطره. فكّرينيش معلش. نسامح فيها دي. طيب كمان حضرتِك يعني board member في Rotary. كنت. أنا كنت في الRotary، قعدت في الRotary سنوات وسِبته الحقيقة من حوالي 3 سنين تقريبًا، لإن كان جات الCovid، فبطّلنا نعمل اجتماعات وبطّلنا نعمل
بقينا طول الوقت الاجتماعات بتاعتنا زوم وأونلاين، فات فقد جزء أساسي من من روح بهجته. فاعتذرت لأن الكوفيد قعدت معانا حوالي سنتين 3 في الاجتماعات كده، فما كمّلتش، بس قبلها كنت في الروتري مشتركة في الاجتماعات وفي النشاطات الخيرية والحاجات اللي active بنعملها. أنتِ sure، active. sure، sure. آمم أنا بالاحظ إنه الدكاترة أغلبهم ما بيعرفوش يعملوا حاجة واحدة، يعني هو ما بيعرفش يشتغل طبيب بس ويقعد، لازم يبقى عنده حاجات كتير مالية حياته، رغم إن هو أصلًا مشغول طول الوقت وبيذاكر طول الوقت وبيدرس طول الوقت. تفسيرِك إيه للموضوع ده؟ إنه غالبًا بيبقى لسه عنده شوية طاقة فاضلين مش عارف يعمل فيهم إيه، فلازم يوظّفهم في حتّة. حضرتِك غالبًا. ينطبق عليكِ الكلام ده؟ يعني لو في جزء من الطاقة بتاعتي لسه م لم تُستهلك، بابقى عايزة أعمل بيها لازم حاجة. نستهلكها على آخرها يعني غالبًا، نفضّيها غالبًا خالص. غالبًا عندنا إحنا مشكلة فعلًا يعني. طيب نتكلم بقى على الدراسة. وأنا خلاص عرفت حضرتك اخترتِ الطب إزاي والدنيا مشيت إزاي، التخصُّص بقى. ده أكتر بقى أنتِ استغربتِ إن أنا الدراسة أخدتها بالسلام النفسي كده، ده الجلدية أكتر كمان إزاي لو بقى؟ تعرفي يعني. إن وأنا طالبة في الكلية كنا بناخد طبعًا جلدية، جزء من المناهج بتاعتنا، ما كانش عاجباني الجلدية خالص وأنا طالبة، كنت رأيي إن كلّها شبه بعضها، كلّها بُقع حمرا، طب وإحنا هنفرّقهم إزاي من بعض؟ على الأقل القلب فيها حاجة نسمع بالسماعة نفرق، حاجات كده نعمل تحاليل إنما الجلدية ده كلّه بُقع حمرا هنفرّقهم إزاي؟ ما كنتش عايزة آخد جلدية خالص أصلًا. وبعدين لمّا خلّصت الكلية وبرضه طلعت من الأوائل، الله. يعني عندي الاختيارات كلّها مفتوحة. أول حاجة الصراحة كنت عايزة آخُد cardiology قلب، أمراض قلب، بس قالوا لي وقتها لا، لأ صعب، أمراض القلب وقتها على بنت هيتعبوكِ جامد، وأنا ما ليه ليش بقى؟ بقى، مش عارفة هُم قالوا لي كده، يعني أنتِ سألت قالوا قالوا إن لي هيبقى المضيفة، قالوا لي القلب. بالضبط، قالوا لي لأ، أمراض القلب في الكلية في الوقت ده هتبقى مُتعبة جدًا عليكِ وهيبقوا stressing عليكِ عشان أنتِ بنت. ما ليش أنا بقى في الكلام ده، أنا زي ما أنتِ بتقولي باحب السلام أيوه. والهدوء، فأي حاجة هيكون فيها مشاكل أو الباب اللي هييجي كده، لي منه لا أي خالص، حوارات مش بتاعة هاقفله. الحاجات دي خالص. أوكي. ف كان بقى الoptions التانية الحاجات الأهدى، فكان طبعًا أول option هو الجلدية على أساس إنه الواحد تاني رجعنا لإن ما فيش نبطشيات، ما فيش عيانين هتموت منّي، ما فيش طوارئ طول الوقت، أنا مش on call. أهدى، رجعنا تاني للحياة للهدوء. اللي هي الconcept بتاع الحياة اللي هي المعقولة، الواحد يقدر يروح شغله ويرجع يبقى شخص عارف يعيش حياته، فده كان السبب الأساسي إن أنا اخترت وطلعت كده جلدية. فعلًا والّا لأ، ده خدعتِك؟ طلعت أحلى من كده، لمّا دخلتها بقى الحقيقة طلعت إنها ممتعة، ومش زي ما أنا كنت فاكرة وأنا طالبة إن هي بُقع حمرا وخلاص، لأ طلعت إنها حقيقي دراسة جميلة، بس ده ما عرفتوش غير لمّا خلاص درست. آه. لمّا بقيت نايب جلدية وابتدينا نذاكر الماجستير، لأ الحقيقة كانت حاجة جميلة بقى إيه ساعتها. الجميل فيها تقدري تقولي؟ طلع إن لمّا اشتغلت إن محتاجة ملاحظة ثاقبة، عشان الواحد مجرد إن هو يبُص على جلد الشخص وتوزيع الحاجة اللي على جلده ومكانها وكده، إنه يقدر يوصل لتشخيص. فلمّا بقيت نايب جلدية لقيت إن هي حاجة حلوة. فاكرة أول تشخيص؟ لأ، أول لا، لا، patient؟ لا، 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 ما كانش صعب، ما كانش صعب، مميز؟ لأ، مش فاكرة يمكن الحقيقة. عشان الحالة ما كانتش صعبة، أعتقد لو الحالة كانت صعبة آه. كنتِ لأ هتفتكري. وإحنا كمان بنقعد لمّا بندخل مش بندخل نشخّص على طول، بنقعد الأول جنب النواب الكبار وبنتعلّم منهم، فبابقى قاعدة أنا أو أي دكتور بيبقى صغير قاعد مش هو اللي بيدخل على الحالة على طول، بيبقى قاعد بيتعلّم من اللي أكبر منّه، ولمّا بيشخّص بيسأل الأكبر، فالأكبر بيوافقوا. مين الدكاترة اللي سابوا علامة في حياتِك؟ كتير،
كتير، لإن إحنا زي ما أنتِ عارفة إحنا القصر العيني أساتذتنا كلّهم آآ من فطاحل الطب الحقيقة يعني. باحسّكم عيلة كده مع بعض. فبالذات قسم الجلدية في القصر العيني الناس كلّها decent، وعشان كده ده جزء من السلام النفسي أيوه. إن الناس كلّها الأساتذة والدكاترة والزملا ناس لطاف كلّهم. لكن لو بنتكلّم على اللي علّمونا طبعًا اتعلّمنا من أساتذة كتير، مش هاذكرهم عشان ما أقولش اسم وأنسى اسم. لكن إحنا كمان بنتعلّم منهم مش مجرّد الجلدية أو الطب، اتعلّمنا أكيد منهم أسلوب إدارة مناقشات، أسلوب تعامل مع مرضى. يعني في حاجات كتيرة أوي الواحد بيستشفّها من الكبير من غير ما الكبير يقولها، يعني من غير ما يعلّمها، هي بتحسّي بيها في طريقة تعامله، طريقة احترامه للي قدّامه، طريقة سماعه للمناقشة. لمّا يكون الدكتور الكبير نَفْسه مش عارف، واقف قدّام حالة ومش عارف، فيقول هاتوا الtext book، هاتوا المرجع، يالّا نقرا سوا، عادي قدّام كل الدكاترة الصغيّرين. تعرفي ساعتها إن هو مش عيب إن أنا أكون مش عارف أو مش متأكد، وإن أنا أجيب الكتاب وأتعلّم وأقول بمنتهى الثقة في النَفْس، ولا يُقلِّل من قدره شيء. فلأ، الواحد اتعلّم كتير، كتير منه. إيه أهم حاجة المفروض تبقى عند طبيب الأمراض الجلدية بعد فكرة إن هو يبقى ثاقب النظر وبيعرف يلاحظ الحاجات؟ إيه الحاجة الإنسانية الضروري تبقى موجودة عند طبيب الأمراض الجلدية تحديدًا؟ إن هو وهو بيتعامل مع المريض والأهم وهو بيكتب له علاج، يكون مدخّل في الحسبة بتاعته ظروف المريض، ظروفه النفسية، ظروفه الاجتماعية، غير طبعًا ظروفه المادية. لكن إنه العلاج مش زي ما بيبقى مكتوب في الكتاب، يعني العلاج لازم يكون بيتفصّل لكل مريض على حسبه هو، بالرغم إن المرض ممكن يكون واحد في كذا مريض، لكن كل واحد بياخد علاج فيه بعض الاختلافات على أساس كل واحد فيهم ظروفه إيه. يعني لازم العلاج يبقى متماشي مع ظروف المريض إمم. أو أيديولوجياته. فلنفرض إن عايزة أكتب علاج والعيان رافضه تمامًا، هاقول له لأ خلاص ما لكش حاجة عندي، والّا إن أحاول إن أنا أوظّف العلاج اللي موجود بحيث إن هو يحل له مشكلته من غير ما يبقى بيتنافى مع أفكاره. إيه أكبر التحديات اللي ممكن تقابل طالب في كلية الطب؟ لأ كتير أوي، لأ كتير أوي. عدّيهم لي كده. وهو طالب يعني وهو وهو طالب، صغير. دراسة. أوحش حاجة أو أكتر حاجة صعبة هي إن الواحد وهو صغير بيبقى شاب. المفروض في الشباب ده الواحد بيبقى بقية الشباب بيتفسّح وبيخرج وكده، ويبقى طالب الطب بيقدر ينضبط وييجي على نَفْسه إن هو ما يعملش زي أصحابه ويقعد يذاكر. ما عندوش دي option تاني. حاجة سخيفة جدًا، حقيقي حاجة سخيفة. افتقدتِ إيه في المرحلة دي؟ افتقدت جدًا، يمكن ما افتقدتهاش وأنا صغيرة لإن أنا كنت هاممني إن أنا أجيب درجات كويسة عشان أطلع من الأوائل وكده. بس الحقيقة لمّا كبرت حسيت إن أنا كنت غلطانة، غلطانة في إيه؟ في إن أنا كان لازم ألعب أكتر من كده، ولمّا يبقى في رحلات أروحها، ولمّا يبقى في خروجات أسافرها. يعني حضرتك ده كان قرار منِّك أنتِ، ما هو أنتِ بتبقي التزام مدفوعة. وانضباط. مدفوعة بإنِّك أنتِ عايزة تجيبي درجات عالية علشان تقدري تاخدي score عالي، علشان تقدري تبقي من الأوائل على الدفعة، فعشان تقدري تاخدي النيابة اللي أنتِ عايزاها. ما في حاجات بتترتب على المذاكرة الجامدة. فالواحد وهو صغير أخد قرار، أو أنا أخدت قرار إن أنا أضحي بحاجات ما كانش. لمّا كبرت حسيت لأ، أنا ما كانش لازم أعمل كده، كان ممكن برضه أتفسّح أكتر من كده، ولمّا تيجي سفرية أسافرها. يعني ما كانش لازم أوي كده يعني. نرجع بقى لما بعد الدراسة، وأول عيادة حضرتك فتحتيها، هل كانت يعني حد ساعدِك في إن أنتِ تفتحي أول عيادة ليكِ؟ والحقيقة أنا خلّينا نقول ما فتحتش عيادة بتاعتي اللي التزمت فيها غير من كام سَنة.
أول عيادة كنت مأجراها، يعني مش أنا اللي ممتلكة، كنت مأجراها وكنت باروح بس يومين في الأسبوع. الكلام ده كان لمّا ولادي بقى عندهم 11 سنة و10 سنين، قبلها ما كنتش عايزة أفتح عشان كنت مبسوطة إن أنا قاعدة معاهم ومش عايزة أسيبهم، كنت بالعب معاهم برضه ومبسوطة بيهم. بس بتروحي المستشفى. باروح الشغل الصبح، إمم. الشغل القصر العيني ده إمم. حاجة أساسية ما فيهاش مناقشة يعني، لكن العيادة دي حاجة إكسترا الواحد بيعملها بعد الضهر. فكانت أول عيادة لمّا كان ولادي كده، فبس كنت باروح يومين بس في الأسبوع، كل يوم ساعتين بس، فكانت الحقيقة minimal. العيادة اللي أنا فيها دلوقتي هي اللي بقيت باشتغل فيها فعلًا، دي لمّا ولادي بقوا دخلوا الجامعة. حضرتِك عندِك ولاد قد إيه؟ عندي دلوقتي بنوتة عندها 27 سنة، وولد عنده 26 سنة. ما شاء الله، ولد وبنت بس. كنتِ بس! كفاية لا، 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 لأ، عندي ولد وبنت وقط وقطة، حلوين أوي عليّا يعني ده كده. كان قرار من حضرتِك، إنما هاجيب ولد وبنت بس. يعني دي كانت قدراتِك، يعني شخص عارف حدود قدراته، فهيجيب على قدّها. على قدّها، إمم. بالضبط، علشان نقدر ناخد بالنا منهم كويس و ون ونراعيهم. نراعيهم كويس، ما بالضبط. حسيتيش إن أنتِ اتأخرتِ مهنيًا بسبب القرار ده، إن أنتِ هتقعدي معاهم لغاية ما يكبروا؟ أنتِ بتقولي لغاية ما بقى عندهم 10 و11 سنة، يعني كان ممكن ترجعي قبلها، كانوا كبروا برضه 7 سنين، 8 سنين. لأ. عمري، إمم. عمري ما حسيت إن أنا متأخرة. اتأخرت إمم. خالص. خلّينا نقول تاني إن إحنا أساس شغلي هو إن أنا أستاذ في الجامعة، فأنا كأستاذ جامعي عمري ما اتأخرت، بالعكس أنا كنت باخد سكتي، باخلّص حاجتي في الوقت بتاعها، الماجستير في وقته، الدكتوراه في وقتها، أترقى في وقتي. أنتِ بتحبي المذاكرة. هي دي كانت شغلتي، هو ده اللي أنا كنت باعمله أوكي. بمنتهى الانضباط. فلأ، ما عمريش حسيت إن أنا وعملتِ عندي مشكلة. يعني تربية الأولاد خدتيها كمان بنفس الانضباط. كان في الوقت اللي هم الأولاد صغيرين، كنت باحب إن أنا أكون معاهم، بنلعب سوا في البيت، بنروح النادي، نعمل تمارين، نقعد مع بعض، نلعب مع أولاد تانيين، وأبقى أنا باقعد مع الأمهات، فكانت فترة لطيفة. أنا فاكرة كمان والولاد صغيرين كنت بابقى قاعدة في البيت أوقات طويلة، كنت أقعد بقى إيه، أعمل لهم حاجات، أدهن لهم مثلًا. فاكرة مرة جبت مُرجيحة وقعدت دهنتها لهم، ويعني قصدي أقول دهنتها بجد بالفرشة والpaint، يعني إمم. قصدي أقول كانت فترة لطيفة كنتِ جدًا. مستمتعة بصحبتهم. ده حقيقي، فما عنديش شعور إن أنا كان المفروض في الوقت ده أكون باروح العيادة أشتغل، لأ، ما عنديش الشعور ده خالص. طيب أخدتِ إيه من والد حضرتِك ووالدتِك في التربية؟ يعني كنت أحب أكون زيّهم، هم كانوا أكيد أخدتِ حاجة. أخدت طبعًا، بس هم كانوا منضبطين أكتر منّي كمان، كمان؟ يعني كمان تمام، إحنا يعني كده تمام والله. الأكيد اللي أخدته منهم هو إن ما فيش تفرقة في البيت بين البنت والولد، يعني عندي بنتي وابني بجد ما فيش تفرقة بينهم، مش زي ممكن أُسر تانية. أماكن تانية أو أُسر تانية تدّي تميُّز للولد، لأ ما عندناش كده. فدي حاجة أقدّرها لوالدي ووالدتي، وI hope إن أنا أكون غرستها بما فيه الكفاية في ابني، علشان هو يخرج للمجتمع بيقدّر الست بيقدّر، وبيحترمها. بيقدّر وبيحترمها مركّزين وبيشيلها أنتم في على راسه. الموضوع ده بالجينات. نعم؟ العيلة كلّها مركّزة في الموضوع ده، يعني بس حاجة آه، محترمة جدًا، جدًا، إحنا جدًا. إحنا ناس مهمة. لأ إحنا شكرًا. كستات يعني ناس مهمة كfemales، إحنا ناس مهمين لأ أنا باشكر ونُعامل حضرتِك على هذا كأم القدر. إن أنتِ ربّيتِ راجل على المفهوم ده، لإن في ناس كتير بتغفل عنّه يعني، فشكر شخصي. ميرسي طب ليكِ. مين بقى فيهم واخد حاجات من دكتور منال؟ ابني. واخد أكتر. إمم. إيه بقى هو؟ ابني واخد إيه؟ بيحب المذاكرة أوكي. ويعني طريقته أكتر زيي. هُم بيدرسوا إيه أو بيشتغلوا إيه؟ ابني متخرّج من كلية طِب، مخلّص الامتياز بتاعه
الحمد لله طالع برضه من الأوائل. تخصُّص إيه؟ لأ لسه، هو لسه مخلّص الامتياز أنا ده عمري ما بيبقى فهمت هو التدرُّج بتاع الطِب هي ده. كلية الطب 6 سنين وبعدين سَنة امتياز اللي هي سَنة تدريب إمم. وهو طالب، هو يا دوب لسه مخلّصها لسه بقى ما هاوي حاجة معيّنة والّا زي حضرتك كده برضه مسالم اللي هييجي معاه لأ هياخده؟ مش مسالم لا خالص لأ. لأ يعني بيفكّر في حاجة جراحية أكتر بس هو لسه ما استلمش، فربنا يسهّل. والبنوتة؟ البنوتة مهندسة، إمم. خدِت سِكّة تانية. خدِت سكة باباها. باباها باباها مهندس. باباها أستاذ في كلية الهندسة، كان ما وكيل شاء الله. الكلية هناك، فهي واخدة نفس التوجُّه بتاعه. وواخدة طِباعه. لأ، هي واخدة طباع بتاعة نفسها. لوحدها لوحدها متفرّدة. لأ، مش طَب واخدة طباعه. التدريس، يعني واضح إن مهنة التدريس دي مهنة يعني إلى جانب الطِب مميّزة عند حضرتك أو بتحبّيها. بتعاملي الطلبة بتوعِك إزاي؟ وهُم إزاي بيستقبلوا كل هذا الكَم من الانضباط؟ آمم، أولًا باتحضّر كويس للطلبة، يعني لمّا يبقى عندي حاجة هادرّسها، بابذل المجهود إن أنا أحضّر المحاضرة كويس وأراجعها كويس وأبقى updated علشان خاطر لمّا أتكلّم أكون فعلًا بافيدهم. طَب خلال بقى المشوار كُلّه، إيه أكبر تحدّي قابلته دكتور منال؟ تحدّي؟ إمم. أنا سؤال واثقة إن صعب، حضرتك سؤال صعب. أنا واثقة إن حضرتك تغلّبتِ عليه، بس يعني خلّينا نقول أصعب فترة، أصعب حاجة حضرتك مرّيتِ بيها. أصعب فترة كان وقت ما كنت مخلّفة بنتي وبادرس باذاكر علشان هادخل الدكتوراه، فكنت بابقى شايلة بنتي بدراع بارضّعها والدراع التاني باكتب علشان خاطر عندي امتحان دكتوراه بعد كام شهر، وبعدها خلّفت ابني بعدها بسَنة على طول، فكانت فترة لأ، دي كانت فترة حقيقي صعبة، اللي هو طفلين ورا بعض صغيّرين وباروح شغل ولازم وبادرس. أذاكر يعني فدي كانت حاجة يمكن دي الفترة اللي فعلًا كنت تعبانة فيها، إنّما غير كده معقول. طبعًا أكبر تحدي هو في طِب إن الواحد يفضل دايمًا بييجي على نَفْسه علشان لازم يعمل الحاجة اللي لازم يعملها، وده لغاية النهارده. يعني أنا أبقى عايزة أخرج، بس مش هاقدر أخرج علشان أنا ورايا أحضّر محاضرة عشان هاقولها في مؤتمر أو هاقولها في لحد محاضرة دلوقتي. لحد دلوقتي. فده أكتر حاجة مُتعبة، أو إن أنا لازم أقعد أقرا أبحاث علمية علشان لازم أكتب بحث علمي، فإن الواحد ييجي على نَفْسه، لغاية دلوقتي باجي على نَفْسي، ندمانة على مع إني اختيار كبرت، الطِب؟ مع إني كبرت على كده، ما بس أنا جاية لِك أهو في برضه السكة. ندمتِ على اختيار الطِب؟ لأ خالص، حاسة إن هو يعني خلّى حياتِك لا، لأ هادئة خالص، زيادة عن اللزوم؟ لأ، ده I am lucky أنا محظوظة، وخدمة العيان دي على فكرة والتدريس دي من الحاجات عظيمة. بتدّي للبني آدم شعور بالقيمة. طبعًا. طبعًا، طبعًا فني كل يُعاهد. واحد في شغله عنده شعوره بقيمته، أنا طبعًا. بس ما أقصدش حاجة، لكن أقصد إن هو حاجة لأ ما ندمتش، لأ خالص. هل حضرتك كان ليكِ أي مشاركة مجتمعية بخلاف الRotary؟ مبادرات أو كان عن طريق الRotary كان لينا شغل على أرض الواقع يعني أو على أرض المجتمع، إن كان من ضمن الشغل إن إحنا بنجمع تبرعات من مؤسسات زي بنوك، وبنساعد في توصيل مَيّة لبعض القرى، والحقيقة بعد ما عملنا كده ورُحنا زُرنا القرية، هو شيء صعب، يعني إنِّك تشوفي فيه ناس عايشة بأسلوب الحقيقة هو شيء صعب، خلّينا نقول الكلمة كده، فدي من الحاجات ال أثّرت في دكتور منال؟ آه، كان برضه بنروح في مناطق خلّينا نقول شعبية، مثلًا من ضمن الحاجات وساعدنا إن إحنا نعمل ملعب برضه بتبرعات، يعني مش إحنا اللي بنبقى دافعين، مفهوم. بس إحنا بنروح لمؤسسات بيبقى جزء من زي ما حضرتِك عارفة يعني إن جزء من
الميزانية أو الموازنة بتاعة أي مؤسسة كبيرة إن هي بتطلّع جزء للخدمة المجتمعية، فبنكتب project ونقدّمه، ولو وافقوا عليه في المؤسسة دي بيموّلوا المشروع. فكان من ضمن الحاجات مثلًا التشجير في منطقة شعبية، مرّة تانية كان زي ما قُلت لسه الملعب الكورة للمنطقة دي. كنا ساعات نروح نبقى الأطفال بتوع المنطقة نساعدهم إن هم مش نساعدهم، نقعد معاهم، نتكلّم معاهم، نلوّن معاهم، الأمهات نقعد نشرح لهم حاجات تخُص التغذية بتاعة الأطفال. يعني دي الحاجات عملتها مع المجتمع أو لخدمة المجتمع خارج نطاق القصر العيني. طبعًا القصر العيني كان بيطلّع ساعات قوافل طبية، بس ده في إطار العمل، لكن أنا باتكلّم كحاجة برّه نطاق العمل. إيه الأهداف اللي دكتور منال لسه ما حققتهاش وبتسعى لتحقيقها؟ تمام، إحنا تمام؟ مش عارفة، مش يعني حاسة إن أنا بالعكس أنا ممكن أهدى بقى، يعني ده أنا على نِفْسي فكرة ده أهدى، هدف، زي ما قُلنا من شوية اللي هو الواحد يفضل ييجي على نَفْسه عشان يعمل، ممكن يبقى كفاية بقى. هدف حضرتك إن أنتِ في الفترة الجاية تبطّلي تيجي على نَفْسِك، يعني ده هدف عظيم على فكرة وتقضّي وقت لنَفْسِك، ويعني تمام، ده يعني valid جدًا، هدف تمام valid أيوه. جدًا. طيب حضرتك تحبّي تنصحي الطلبة بإيه؟ الطلبة اللي لسه داخلين كُلّية طِب، يعني كلية طِب وجلدية تحديدًا. هو الطلبة بيبقوا كُلّية طِب عمومًا، إمم. ال الجلدية بيبقى خلاص ما بقاش طالب، خلّص. بقى post graduate يعني بقى خرّيج وبقى بيدرس ماجستير أو زمالة أو كده. آمم اللي أنصح بيه إن هو يهتم بتفاصيل العلم، لإن الجلدية بالذات زي ما أنتِ عارفة فيها جزء تجميلي خلّينا نقول، أو جزء skin care وhair care اللي هو general، يعني كُلّ ممكن يقول رأيه فيها. فلمّا بيكون الشخص مش دارس بقوة، ممكن يتأثّر بالكلام اللي بيتقال من ناس هم مش دي شُغلتهم، فهو لازم يكون عنده العلم العميق وبيقرا كويس عشان يقدر يميّز الكلام لمّا يتقال ده كلام مضبوط والّا كلام يعني نُص، نُص. ولازم يكون updated كمان صح؟ لإنه مجال updated التجميل كل يوم فيه بعمق، جديد. إمم. يعني ما ياخدش الأمور بسطحية. فدي اللي داخل جلدية جديد يهتم إن هو يقرا بعمق. واللي داخل طِب بقى من بابه. اللي داخل طِب من بابه ربنا يبقى معاك. ربنا معاه فعلًا، ويبقى عارف إن هو مسؤول. مسؤول، وإن عارف إن هو هييجي عليه وقت هيضطر ييجي على نَفْسه كتير، فبلاش يعمل كده وهو صغير، يعني يعمل balance. ينبسط بمرحلة شبابه، لإن المرحلة دي مرحلة جميلة، وبلاش يضيّعها من عمره، لإن هو قدّام برضه هيفضل ييجي على نَفْسه، فخلاص بقى كفاية لمّا يبقى كبير، لكن وهو صغير لسه في العشرينات، لأ ينبسط. نصيحة لطيفة للغاية. شكرًا لحضرتك دكتور ميرسي ليكِ، منال ميرسي بوصيلة. ليكِ يا أنا اتبسطت آية، جدًا بالحوار مع حضرتك، ميرسي ليكِ. ونورتينا في بودكاست Beyond the Code. شكرًا.